غطت فتحة الفستان بمناديل ورق، والحركة دي طلعتها ترند على كل المنصات. الإعلامية ياسمين الخطيب أثارت جدل كبير على السوشيال ميديا بسبب فستانها بعد ما ظهرت الساعات اللي فاتت في إطلالة أنيقة ومثيرة لفتت كل الأنظار ليها، وده كان خلال حضورها حفلة تتويج ملكة جمال مصر لعام 2025. وشفناها لابسة فستان ضيق باللون الوردي بحمالات رفيعة وفتحة صدر واسعة. وطبعا الإطلالة كانت جميلة جدا، لكنها كانت جريئة في نفس الوقت، وده لفت نظر ناس كتير على السوشيال ميديا بعد ما انتشر فيديوهات لياسمين من الحفل. المثير للجدل إن ياسمين في الحفلة اتصرفت تصرف غريب بعد ما استخدمت مناديل ورق علشان تغطي فتحة صدر الفستان، لأنها كانت كاشفة زيادة عن اللزوم، وتعرضت لضغط إعلامي من المصورين اللي انتهزوا فرصة الموقف ده علشان يطلعوا ترند ويعلوا ريتش صفحته. لكن الموضوع زاد عن حده وضايق ياسمين لدرجة إنها رفضت التصوير، ومع ذلك الناس كملت في التصوير من بعيد. وطبعا كالعادة بمجرد انتشار الفيديو الناس على السوشيال ميديا اختلفت آراء. ناس قالوا اللبس ده حرية شخصية ومش من حق حد يصورها لمجرد انه عايز يطلع ترند على حساب كرامتها ولبسها، وناس تانية قالت اننا في مجتمع شرقي واللبس عليه عامل مهم، وان ما ينفعش اعلامية تلبس لبس كاشف زيادة عن اللزوم زي ما ياسمين عملت، واضطرت انها تغطي فتحة الفستان بمناديل ورق، وكان اولى انها من البداية تلبس فستان محتشم. وياسمين الخطيب عمرها ما علقت على الترند ولا ردت على أي هجوم من المتابعين، وطول فترة الترند ما اتكلمتش ولا كتبت أي حاجة على الفيسبوك بتاعها. لكن في حلقة من حلقاتها طلعت قالت إن ده ترند تافه جدا وما كانش ينفع ولا يصح إنه يتعمل. وببساطة الناس اللي علقوا وقالوا إن هي عايزة تعمل لقطة وترند ردت ببساطة عليهم وقالت إن هي لو عايزة تعمل ترند ما كانتش محتاجة ولا مستنية تعمل ترند بفتحة فستان، وإنها كان أولى هتروح تعمل قضية مهمة أو تتكلم في موضوع مهم يطلع بيها ترند، وإن هي مش مستنية الترند لأن هي الترند وهي اللقطة. أما الناس اللي قالوا إنها كان المفروض شافت الفستان وقاسته قبل كده، فقالت لهم إنها ما قاستش الفستان قبل كده ولا حتى شافته، وإن كانت أول مرة تشوف فيها الفستان هو اليوم اللي لبست فيه الفستان يوم الحفل، وإنها اتفاجئت بإن الفستان فتحة الصدر واسعة جدا، وساعتها حست بالحرج من كتر ما المصورين بيصوروها، واضطرت معاها إنها تحط منديل على فتحة الصدر علشان حست بالإحراج. وقالت إنه عندنا في البلاد العربية الترند بيطلع بالعري وكشف الفساد. وياسمين حضرت الحفلة كعضو في لجنة تحكيم المسابقة وتم تكريمها من الإدارة. ياسمين الخطيب هي إعلامية وفنانة تشكيلية معروفة، اتولدت سنة 1981 وتعرف عنها أسلوبها الجريء في طرح أفكارها. درست آداب إنجليزي واشتهرت بتقديم البرامج التلفزيونية. والدها كان الناشر سيد الخطيب، أما جدها فكان المفكر عبد اللطيف الخطيب. اتجوزت ياسمين 4 مرات، وأول جوازة ليها كانت من المستشار أحمد جلال إبراهيم القاضي، خلفت منه طفلين. أما الجوازة الأشهر فكانت من المخرج خالد يوسف واللي استمرت 1.5 سنة، لكنهم انفصلوا لأن الجواز كان غير معلن لحد ما اتسربت ليهم صورة مع بعض. وبعدها طلعت ياسمين وضحت الموقف وقالت إن الصورة دي كانت وهم متجوزين وبيتفسحوا في الجو، وإنهم خلاص انفصلوا. وبعد فترة طلعت ياسمين مع بسمة وهبة في برنامج شيخ الحارة وقالت إنها ندمانة على جوازها من خالد وبتعتبره لعنة وعمرها ما اعتزت بجوازها منه. أما خالد يوسف فطلع ورد وقال إنه ما يعرفهاش ولا عمره فكر يتجوزها، وإن كل الصور دي كذب ومفبركة. ياسمين قالت تصريحات كتير جدا طول حياتها وأثارت جدل كبير جدا على السوشيال ميديا بسبب التصريحات دي، زي إنها مثلا حاولت الانتحار بسبب علاقاتها العاطفية الفاشلة، وقالت كمان إنها تعرضت للضرب من كل الرجالة اللي اتجوزتهم، وإنها عمرها ما قابلت راجل مخه كبير وقدر يحتويها، ولو قابلت في يوم الشخص اللي يحتويها هتتجوزه على طول ومش هتفكر. ياسمين الخطيب دايما محل جدل، ناس شايفين إنها جريئة عن زيادة عن اللزوم، وناس تانية شايفين إنها فنانة وإعلامية جميلة وصاحبة كاريزما وحضور طاغي بيجبر الكل على الالتفات ليها، وده السبب اللي مخليها دايما متصدرة الترند. انت كمان ممكن تشاركنا بتعليق وتقول لنا ايه رأيك في تصرف ياسمين الخطيب في حفلة تتويج ملكة جمال مصر، ويا ترى اللبس حرية شخصية ولا واجب ونلتزم بيه ولابد انه يتماشى مع عادات المجتمع اللي احنا عايشين فيه؟ أسرار كل يوم، لكل يوم لون، ولكل لون حكاية.